السلام عليكم خوتي، رمضان كريم. اليوم بغيت نوريكم واحد الفيديو ديال واحد الكوفري ان شاء الله ديال البومبا ديال البير. هو هذا. هاد الكوفري هذا فيه ديجونكتور، فيه كونتاكتور رولي تيرميك وروليت فاز وروليت نيفو. هذا باش لي فوايون والكوميتاتور واللي بورن والخيوط، هذوك الشيء الكولوط والكوفري وحدهم راه باينين. غادي نوريكم ان شاء الله كيفاش نوريكم الشيمه ديالو، كيفاش كل خيط فين تشاد في بلاصتو في واحد الشيمه ان شاء الله. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ونتمنى من الله اللي باقي ما دارش، ما تابوناش معايا يتابونا، واللي باقي ما دارش جيم يدير جيم وبارطاجي مع صحابكم. وانا نوريكم الباج ديالي ديال ديال اليوتيوب. هي هادي. نوريكم تندير إليك جعفر، تندير روشيرش، كطلع ليا هي هادي إليك جعفر، تنكليكي عليها. هيا صابوني، تتابوني وتنورك على هاد الجرس. هكا ديما غادي يولي يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله. باش ما كان بقاو معايا تنوريكم الشيما ان شاء الله، ونشرح لكم كلشي داك الفيديو على الشيما كامله، كيفاش كنبداوها، وكل خيط فين تيمشي وكيفاش كيركب ان شاء الله. هادي هي لاشين ديالي، فيها كاع الفيديوهات ديالي. هادي هي الباج، وهاد الشيما اللي بغا نوريكم هي بلاتي نوريها لكم ديال كوفري 380 باش تكونوا عارفين اش هي. هذا هادو بالروليات، سميتو روليت نيفو، روليت تيرميك، روليت نيفو، روليت فاز بافيل. هادو هو هذا. ولكن قبل أن نبدأ ادعمونا بإعجاب. نمشيو للفيديو الاخر ديالو باش نوري نشوفو. هو هذا. غنوريكم ان شاء الله هذا الفيديو، بقاو معايا ان شاء الله دابا نطلق لكم الفيديو تشوفو. ها يا خوتي الشيما صوبتها بحكا، هادشي كيفاش جاتني انا. نشرح لكم وانتم كملوا معايا عندكم ان شاء الله. هذا الديجونكتور، هذا الكونتاكتور روليت تيرميك، هذا روليت نيفو، وهذا روليت فاس. هنا درت لابومب ديالي ايميرجي، وهنا درت البالون. هذه البريزوستا، هذه الكوميتاتور دو بوزيسيون مارش اري. هادشي اللي كاين عندنا في سميتو. عندنا لي فوايون درتهم لكم هناك، درتهم هادو باللون الخضراء والصفراء والاورنج. دابا عندنا الديبار ديالنا ديال 380 هي هادي. تنجيبوها الديجونكتور، من الديجونكتور تنهبطو الخيوط من تحت الديجونكتور. عندنا تريفازي جايين لهنا، جاي الكونتاكتور من الفوق، وجايه تريفازي روليت فاز، راه هما هادو اللي دايزين من هنا. وعندنا عندنا النوتر تنديو البوبينه ديال A1، وتنديو سميتو البوبينه ديال روليت نيفو. هي مركبين هنا في A2. ماشي مشكل، تقدروا تقلبوا هادو، ما عندكمش مشكل. عاوتاني عندنا النوتر، عاوتاني تنوصلو لي فويون. نشوفو النوتر ديالنا فين واصل هنايا، وهذا هادشي. هذا هو النوتر. هو عاطي هاد الفايو، هادي الاولى، الثانيه، الثالثه. عاوتاني جبنا من تحت الرولي تيرميك، جبنا الخيوط ديالنا، مشاو للبومبا. لا بومب ديالنا مشى ال 1 ال 2 ال 3، هما هادو دخلناهم للبومبا. وعندنا لاطير تيكون سيباري على الطو ديالنا. لاطير عارفين كيفاش كنبرونشيو. عاوتاني عندنا عندنا سميتو، عندنا هنايا الخيوط ديال لي زيكترود. هما هادو هما لي زيكترود، هما الثلاثه ديال النيفو. تيكونوا فحال هكايا، تيكونوا وسط الماء، هنايا. انا ما درتهمش سميتو، يلاه سديت عليهم باش نوريكم كيفاش كيكون في وسط الماء ان شاء الله.
دابا عندنا هادشي هو هداك. دابا تنبداو في الكوموند ديبار ديالنا اللي تنبداو به هو تناخدو فاز كناخدوه ديال تناخدو الفاز كنعديو الكوميتاتور، من الكوميتاتور تنديو البريزوستا، من البريزوستا تندوزوها هو ديز من هنا هو جا ل 11 ودار ل A1 في البوبينه ديال روليت نيفو. عاوتاني خرج من 14، هو خرج من 14 رجع روليت فاز دخل ل 11. والخرجه خرج من 14 هو جا لنا ماشي 14 جبنا ل 98 و 95 لقيناهم. عاوتاني جينا من 98 جبنا ل 14. تقدروا هادو تلغيو وديروا فاز هنا، ما عندناش مشكل. حنا تنقربوا القضيه باش يكون هذاك الشيء هو هذاك ان شاء الله. عاوتاني 96 تنبرونشيوها في A2. وعندنا هذا هي الدوره ديال الكوموند. خاصو يدور على هادشي كلشي عاد باش يعطيك الكوموند. الا كان شي ديفو في شي حاجه غادي يحبس، وفي نفس الوقت يخدم اوتوماتيك. اوتوماتيك ملي تكون البريزوستا خدامه تتسكت فوق الوقيته ديال ملي تتشارجي البالون صافي تتحبس. عندنا وتنجيو سميتو في 13 كنديوها للفايون الخضراء. هي هادي 13 دوزنا للفايون الخضراء. والديفو ديال سميتو ديال الرولي تيرميك هو دوزناه الاورانج، ولا نديروها في الاحمر. هذا نديروها في الحمراء، نقولوا الحمراء هذه حيت خاصني نديروها انا ندير الاحمر. 97 تندوز الحمراء. في نفس الوقت في الرولي تيرميك تيديكلاريو ليا بجوج. نقدروا عاوتاني نفرقوهم، نقدروا نزيدوا فايون اخرى بحال في شي اخر تنعطيو فيه الديفو ديال روليت فاز. انا تندير جوج روليت فاز ورولي تيرميك بجوج ونديفو واحد، حيت لاش البومبا ملي تكون ناقصه فاز ولا رولي تيرميك طافي موقف الكوموند، راه فحال كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك. خاصو تسيني ليا بالحمر باش منطار ولا شي واحد اللي غادي يشوف طابلو يعرف القضيه. خاصو شي حاجه خاصها تصاوب شي حاجه ايرو، ماشي شي حاجه سهله. و سميتو والاورانج كنديوها تناخدوها من 12. هي هادي 12 ديال روليت نيفو. وهذا تيولي هكا تتولي البومبا خدامه اوتوماتيك. تحرو بيني تخرج لك الماء، ما تعرف حتى غير حرو بيني يجيك الماء. هادشي اللي كاين في هاد الكابلاج هذا راه ساهل، غير تولفو راه نفس القضيه تتبقى تعاود. وتقدروا عاوتاني تطوروا في شي حوايج اخرين، راه تقدر تزيدو تولي اوتوماتيك عادي نورمال. تقدر دير عاوتاني كاين حتى في واحد الفيديو اخر ديروا اوتوماتيك بالورلوج. هادي الشيمه ديالنا اللي كاينه. قلنا هنا الديبار ديالنا 380 بلس نوتر. تندخلو الديجونكتور، النوتر تنعطيو الكونتاكتور والروليت نيفو ولي فوايون. هادشي اللي تنعطيو النوتر ليه. سميتو هنا تنجيبو تريفازي فوق الكونتاكتور، تنجيبو تريفازي من الديجونكتور ال 3. وعاوتاني تنخرجو من الرولي تيرميك تنخرجو جيت الخيوط ديال البومبا هما هادو البورنات ديالهم. عاوتاني عندنا روليت نيفو 3 الخيوط ديال لي زيكترود هما هادو، هما كل واحد وغادي لبلاصتو. هما هادو هيا داك هادي اللي تكون في القاع هي هادي سي. والماكسي هي اللي كاينه في الفوق كاع هي هادي. والميني هي اللي تتكون الوسط هي هادي. هاد لي زيكترو تنديرهم على حساب لو كحلينا البير ما بقاش فيه الماء خاصو يحبس، حيت لما حبسش غادا تبقى خدامه البومبا تتحرق. داكشي علاش كنديروا ليها روليت نيفو، وقيته اللي تيمشي عليها الماء تتسكت. عاوتاني روليت فاز راه عارفين الخدمه ديالها. الا مشى شي فاز شي مونك فاز مشى لينا من الطابلو ولا وقع شي مشكل في الفيزي ما بقاش مدوز شي فاز، ولا من الكارتوش فيزي ما بقاش جايب لينا شي فاز هكا، ولا تقطع من البوطو، خاصو يحبس لينا البومبا ما تخدمش.
هي باش كنديرو لي فاز، هي ملي تيقص فاز كيسكت الطابلو كامل. ورولي تيرميك تتقاد لا شارج ديالك على حساب لومبيراج اللي عندك في البومبه، هي هادي تتقادوها بالطرونفيس، تعبر بالبانس شحال عندك في لومبيراج، كتزيد واحد شويه بحال تزيد امبير واحد بحال الا كانت عندك البومبه ديال 3 الخيط تطلع لك 7 امبير، تطلع لك 6 امبير دير 7، طلعت لك 7 دير 8. هادشي اللي كاين. نتمنى من الله يعجبكم الفيديو. سكرينيو سميتو هاد الشيما هادي وخليوه عندكم ان شاء الله. ونتمنى منكم تابوناو معايا وديروا لي جيم وخليو التعاليق وبارطاجيو مع صحابكم. وان شاء الله غادي نقاد لكم شي شيما اخرى عاوتاني، شي شيما عاوتاني فحال هادي نصوبها لكم ديال الكوفري 220. هادشي اللي كاين. يلا الله يعاونكم، تهلاو لي في فراسكم، ورمضان مبارك سعيد.